ثاني مسلسل، donc افضل مسلسل مغاربي، donc كان الكيا اللي 2000 موسم رمضان 2026. افضل ممثلة مغاربيه، يعني في كيف كيف موسم رمضان 2026، ليديا شبوط. et bien sûr افضل مخرج في الوطن العربي اللي خيرو اسامة قبي، لو حضر معنا فيها صبيحه. pour rappel، اسامه، صباح الخير. صباح الخير عادل. وش راك؟ الخير عليكم كامل. ça va؟ زويجه. الله يحفظك. الحمد لله. الحمد لله، نوضناك في صبيحه، اسمح لنا اخويا العزيز، احنا سمعنا information عيطنا لك. لازم بالنوض ولا غير مزيان نوضوني. هيا bien يا خويا، تحب نعيطوا لك كل يوم رانا هنا، ماشي مشكل. نوضوني نوضوني. eh ben ça fait plaisir اسامه، بعد رمضان جاز، بعد une pression، بعد عيا، بعد اسامة ما هضرنا معاه، قصرنا معاه، عرضناه، هضرنا على المسلسل الكيه. اليوم ça fait دوكا شهر من اللي جاز رمضان، et ça va، ça se repose شوية اسامه؟ ولا غير ça va، ça va، on commence à reprendre كاع. كنت راح نقول لك وقتاش تعاودوا توليو. كم ريحنا quelques jours et on reprend، on reprend. ان شاء الله، كي نقولوا on reprend، on reprend la saison 2. خليها. خليها في ستر ان شاء الله، ان شاء الله. اليوم اسامة رانا نشوفوا افضل مخرج في الوطن العربي من عند ايتي بالعربي، donc déjà c'est un truc يعني شباب، مور رمضان تلقى une information كيما هذه، un jeune كيما انت اسامة اللي فرض روحه هذا رمضان، ça fait vraiment plaisir. Merci beaucoup Adel. En fait, je suis très content. D'ailleurs, je remercie la chaîne Samira TV، على راسها المديرة السيدة سميرة بالزاوية، عيسى بايلي، شو كامل l'équipe تاع سميرة تي في، et bien sûr كامل les techniciens و les comédiens اللي كانوا معنا في هذا le projet، وكل واحد عاون فيه. donc c'est كيما كاع النجاحات، كان نجاح جماعي هذا اللي نتشرفوا به. على كل حال، هذا يثبت برك باللي عندنا قاعدة جماهيرية كبيره، الناس متعطشه، الناس تحب تشوف، الناس تدعم. انا هذه الحاجة اللي تفرحني، كي يكون فيه مسابقات كيما هادو فيهم بال vote، تحس باللي عندك une base نتاع الناس اللي حبت المسلسل وعبك plus que حباته عاشاتو، عاشاتو parce que ولا تتفاعل مع كل شخصية، تتفاعل مع كل احداث. حتى مور المسلسل مازال الناس تبعث لنا، مازال الناس يديروا les edits ويشاركوا في les pages في انستغرام، في les réseaux sociaux globalement. donc هذا شيء يفرح ولا غير شيء يفرح بزاف. انا اليوم راني فرحان. الحمد لله. الحمد لله. parce que c'est نحبوا ولا نكرهوا، هذه حاجة تشرفنا مع في وسط كامل الناس تاع الوطن العربي، donc voilà. Eh ben bravo en tout cas Oussama Koubi et beaucoup de succès ان شاء الله pour la suite. مازال كاين d'autres ان شاء الله projets اللي يخدم فيهم اسامة قبي، نزيدو ثاني نديكوفريهم ونشوفوهم. sinon حضر معنا ثاني رضوان critique، اسامة اللي كريتيكاك شوية هذا رمضان. راه دير رضوان يكريتيكي، خليه يكريتيكي، واحد ما يسالو، يكريتيكي كيما يحب. Non, il y a genre Oussama, c'est que ce qui est bien, c'est que مكتوبة c'est أفضل مخرج في الوطن العربي. Et هذا العام il y avait des séries quand même في الوطن العربي qui avaient quand même beaucoup de budget، عندهم vraiment ouais, une qualité. Voilà, une qualité vraiment supérieure. باش تشوف un truc في الجزائر اللي d'habitude شغل نحقروهم شوية، on dit ouais مسلسلات تاعنا genre la plupart ça va، mais كي تشوف الكيات tu te dis ok، ما عندهاش واش تحشم قدام هاد الاعمال الكبار et tout ça. كي شافوا بلي هو احسن، je suis tout à fait d'accord معاهم. صح، واش قلت لي هذيك على اسامه؟ قلت لي عفسه اسامة ماشي مخرج مليح وكذا، واش قلت لي؟ لا. او هنا على المباشر. اه non. با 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 واعرة هذه. imagine. coupez. خليه يهدر، قلت لك خليه يهدر كيما يحب. par contre اسامه، انت بالك تلاقيت ب les critiques تاعو ولا ما تلاقيتش؟ تلاقيت، شفتهم وقصرنا déjà من قبل. واش رايك par exemple un jeune هكا ولا بالك des jeunes واحد اخرين لما يكريتيكيو اليوم في des programmes يكريتيكيو، est-ce que تشوف بلي راهم عندهم يعني بالك النظرة تاعهم مليحة et ça aide un réalisateur et toute une équipe de production، ولا non، juste راهم يهضروا باش يهضروا والسلام عليكم؟ شوف، علاش قلت لك انا خليه يحكي، parce que انا شفت déjà les vidéos اللي دارهم et je trouve que c'est assez objectif. شغل كاين des critiques بزاف ملاح و لازم حنا justement لازم نقبلوا les critiques يكونوا ملاح. وعلاش قلت لك رضوان اليوم راهو، انا je pense راهو في le bon chemin، parce que déjà c'est un cinéphile اللي شايف بزاف les films، donc il a une base كبيره.